السلام عليكم وصباح الخير. مع هاد البرد هذا راهي 28 او غير انا ما بيش حي ساعه. ومع البرد هذا يكثر المرض وسختو الولاد اللي يروحوا لمسيد مساكن مع البرد والهواء سخون والبرد هذا راح تجيهم السعلة تجيهم بزاف حوايج. حنا هنا درت واحد الوصفه مجربه يعني كيما يقولوا بلا ما نقولكم عليها خاص كامل ديروها على بالك شويه تقولي نعرفها على بيبي تعرفوها. صح حنا توجور نديروها كما يقولوا نزيدوا نفكروا بالناس بها. البصل نديروه بزاف فريخي على بالكم للجرح للحشك الحبه باش تفقس هكا وتخرج الخماج حشك بحال بزاف حوايج الكراجم كلش. وحنا هنا راه في وقت تاع ميكرو هذا الاخر فيه السعله فيها برونشيت فيها البرد. هاد الوصفه هذه مليحه بزاف يعني راح تنحي لنا حتى البرد تاع الكلاوي يعني مجرباته. انا صافي 3 جوغي ما كانت مريضه كنا في الجي. البصل والعسل الحر الثوم وزيت الزيتون الفلفل الكحل والحليب هادو كامل ملاح لا يعني مجربينهم والحمد لله دوكا راهي لاباس فيها. واش راح نديرو رانا رايحين هنايا هاد البصل هذا تاعنا نرحيوه حتى لوين يعطينا الماء يعني نسكرفجوه ولا نرحيوه ولا اي طريقه اللي تساعدكم ديروها ماشي سبيسيالمون روبو. من بعد شوفوا غير نعصر برك راح يخرج الماء هذاك تاع البصل وهذا هو السر تاعو. البصل هذاك الماء سختو كي تكون الحبه صديقه حمراء. الحبه الحمراء يقول لك مليحه بزاف ثاني في البصل. هنا واش راح نديرو كيما قلت لكم هاوليك الماء تاعنا. بسم الله نجيبو العسل الحر. العسل الحر ماشي سبيسيالمون كاع يبان بلي غالي ما نقدرش نشروه مي مش يعني ما حش نشروه بالكيلو ولا 2 كيلو حش نشروه غير شويه بالك جوست باش نداوو به. توجور يكون عندنا العسل المليح والزيت المليحه كيما زيت الزيتون تكون مليحه كامل هي اللي حتى يعني تعطي المفعول. هنا درت مورفه برك هكا تاع العسل دوك نحاول ندورها يعني مع نحركها ندورها نحركها كامل حتى تذوب ونخلوها ونشربوا البصل هذايا. كان يقولك تشربيه صباح على الريق مي كي يكون واحد ما يقدرش يشربه على الريق ماشي صافي ديرك خلاص جا الصباح ما نشربوش تشربيها تو مومون. واحد كي يكون مريض ديجا في الفراش ما ياكل ما يشرب يعني وقت ما يحب يشرب هاد الدواء يشربه. هذا مليح بالبزاف قلت لكم حتى الكلاوي يعني اللي عنده ستر تاع البرد في الكلاوي مليح ليه. وصفه سهله ونعرفوها بزاف وكامل على بالي بنو الدوله عند كامل الناس ويعرفوها ويداووا بها ان شاء الله ربي يجيب بشفاء لكل واحد وحاضروا وسختو على الاولاد صغار. صح هذه هي الوصفه تاع اليوم تاع كيما نقولوا تدبيره تاع البصل والعسل الحر الواش للسعله. قلت لا برونشيت البرد تاع الكلاوي هادو يعني مجربتهم دوكا صحه. واش راح نديرو الحين نروحو وصفه ثانيه. بسم الله وصفه تاع اليوم هي شطيطحه هذه ولا مبعديش سموها كيما تحبوا الحصل. شطيطحه تاع ريه شطيطحه تاع ريه باش نقطعوها نخلوها في الثلاجه شويه باش تحكم روحها من بعد نقطعوها. شوفوا بهذا الشكل تجينا سهله نفس يعني القيس تاع الريه اللي قطعناهم نقطعوا بهم سكالوب نديرو طرف صغير بركه تاع سكالوب ولا تاع الدجاج صدر الدجاج ونقطعوه. من بعد راح نديرو صدر الدجاج مع الريه في القدره تاعنا اللي حين نطيبو فيها ونديرو ثوم ملحي والحمص من الحميصه. هنا انا ما درتش البصل استغنيت عليه راح ندير ثوم. من بعد نزيد له فلفل احمر دو بريفيرونس يكون شويه ماشي حار بزاف على الاولاد ولا جينيرالمون الولاد ما ياكلوهاش اصلا كاين بزاف اللي ما يحبوش الطيطحات صافي كنديروها من الاول حاره. من بعد نزيدو الفواحه والجديد الله يبارك. هنا في الصيف عندنا فواح هايل فيه كلش يعني مخلط فيه كلش. ونزيدو المعدنوس بلوتو الدبشه ولا الحشيش المقطفه نستغناو على المعدنوس انا ما درتوش صح. من بعد واش راح نزيد هكذا راح نزيد شويه زيت برك ما نديرش ما نكترش من الزيت غير شويه هكايا جست الطياب. وهنا تاني استغنيت على الطماطيش تاع الحب ودرت يعني نقدر ماشي نعوضها لازم تكون طماطيش تاع الباطا هكايا مصبره. وشنو نقدر نستغناو على الطماطيش تاع الحب ماشي اوبليجي. من بعد
نخلطوا كامل المكونات مع بعض هكذايا، ونروح نحطوهم على النار باش شويه يشموا سخانه ويتقلاو شويه، ما عندهمش يتقلى فيهم يعني، غير حاجه خفيفه برك. صح، من بعد كي بدا يطلع لهم السخانه هذيك واش راح نديروا؟ رايحين نمرقوها. صح، وما نساوش حاجه واحده اخرى، دوكا الملح. فوالا الملح هاوليك هنا طلعت لها شويه سخانه، نروحو نديرو الملح. الملح ما نديروش بزاف، انا توجور في الماكله تاعي ما نديرش بزاف الملح، بس كاين كاين اللي مرض ما يديرش اصلا الملح. نورمالمون الواحد يبدا ينقص شويه جوست للكو برك، بس ماهوش مودر بزاف، ماهوش مليح سورتو سحب لاتونسيون. هاي طابت لنا دوك، يعني حاجه سهله. بعد ما خليناها في النار واحد نص ساعه برك يطيب لكم كلش، ما حاش تحيروا فيه ولا تطول لكم، هي تمتم طيب وسكالوب تمتم يطيب. لهنا حطيتها قلت لكم على النار ربع ساعه، حتى نص ساعه قويت لها شويه النار طابت، وهاليك لا كوكوطه لا حتى حاجه في قدرها عادي. وهاي شتيتها تاعنا، شتيتها سموها كيف تحبوها. المهم شتيتها سخونه حاره بنينه، ولو غو تاعها قلت لكم اون ديغي راكم تاكلوا فيه الدواره ولا باش حاجه هكا، يتبدل بزاف الكو. ان شاء الله تكون عجبتكم وصفه سهله ورخيصه اقتصاديه وبنينه وحاره وسورتو في هذا البرد. يلا ما نطولش عليكم، ان شاء الله تكون عجبكم الفيديو هدايا الخفيف ظريف. وهنا سلكوا حبه حار من فوق باش تكوت اللي يحبوا الحر. نتلاقاو ان شاء الله في ساعه الخير، وسلام.